عليكم الإخوان. أنا الأخ الهالك فكير خالد اللي وقعت له الحادثة يوم الجمعة 13/6 بالليل قرب في المكان الهادي في مكان العمل والشغل ديالو، حراسة الليلية في السكة الحديدية اللي داسوا قطار محمل بالفوسفات. وهذه الحالة هذه مؤثرة الصراحة، مؤثرة. ومن هذا المنبر كنطلبوا من الإخوان من الله عز وجل من المسؤولين باش نحافظوا على هاد الناس، باش ياخذوا حقهم على الزوجة واليتامى اللي خلاو، والأم ديالو هو المعين الوحيد. إلا ما دخلش على الناس، هاد الناس دخل عليهم خبز ولا يعيشوا من اليوم فصاعدا عليهم الله عز وجل. من هذا المنبر عطيت الكلمة للزوجة ديالو تهضر على راسها والأبناء ديالو والأم ديالو. الحادثة تقريبا 10:30 11 ديال الليل. يعني الحادثة جانا الأخبار يعني مفجع الصراحة، صادم. يعني تكبينا في مكان الحادث، يعني انت كنتفاجئوا بالأخ ديالنا تحت القاطرة. مشيت أنا، مشات الزوجة ديالو، مشاو الأبناء ديالو، مشات الأم ديالو، مشاو الجيران الأصدقاء. نتوما نهار الحادثة طلعتوا من هنايا باش تشوفوا خوكم؟ يعني حضرات السلطات، يعني الوقاية المدنية. ما نساوش نشكروا من هذا المنبر، نشكروا السلطات الأمنية، نشكر بزاف من هذا المنبر هذا، لأن هذه البلاد باقيين فيها ولاد الناس. يعني كنقولوش باقيين ولاد الناس، وإنما كنطلبوا من الله ومن المسؤولين ومن هاد الناس ديال هاد الشركة باش يحافظوا على الرزق ديال هاد الزوجة وهاد الأبناء وهاد الأم ديالو، سيرتو الزوجة والأبناء ديالو. مكان الحديث قرب المكان الحديث على بعد تقريبا 2 أمتار 3 أمتار، يعني كيعاين مراقبة ولا الله أعلم، ما عرفناش حنا بالضبط شنو واقع. حنا في الحضور ديالنا في هذيك اللحظة ملي سمعنا الأخبار كنتفاجئوا بالأخ ديالنا تحت القاطرة. المكان مفجع، بغينا نهضروا بالصراحة. المكان مفجع من انطلاقه ديال ما كاينش من نطلعوا، ما كاينش من ندوز. بعدا اول حاجه يعني خصك تسلق واحد الحيط، يعني تقريبا في متر ونص حتى 2 أمتار. والمكان ديال الكاريطه كيف كنقولوا الكاريطه ديال الكارديان قرب السكه الحديديه، ما كاينش البعد ما بين السكه اليمين وعلى الشمال متر ونص. يعني الا داز قدر الله داز تران سريع، قطار سريع، غادي كاين واحد الشوك في هذيك الكاريطه، لان بالقرب بحكم القرب ديال الكاريطه قرب السكه، والسكه على اليمين والسكه على الشمال. ما عطينكمش شي راديوات يعني باش يحذروكم، لا باش يحذرك مثلا القطار جاي انت غادي دير كونترول ديالك ما على بالكش. عندك شي ترانسميسيون دابا، عندك تليفون كيعيط لك في التليفون، كان شي حاجه الهاتف الشخصي باش يعطيهم هاد الناس. لا سيدي، عاطينهم الهواتف النقاله ديالهم الشخصيين، هواتف النقاله الشخصيين، ما باش كيديكلاريو بهم. ما يعني محرومين. انا باش غادي نقولوا ما كاينش وسائل ديال الخدمه ديال السيكوريتي، ما كاينش طرق، ما كاينش بزاف ديال المسائل. يعني حنا في اللحظه ديال الحادثه تفاجئنا لقينا يعني الحمد لله كاينين السلطات في هذه البلاد هذه، باقي الناس مخلصين في هذه البلاد صراحه. ما نعموش نقولوا كل شيء خايب، ولكن باقي الناس مخلصين لا في الشرطه ولا في الوقايه المدنيه الصراحه. شافونا الناس حتى الغد الوفاه ديالها، اما ليله الحادث، الليله هذيك الجريحه تفاجئنا، خفنا. ما كاينش شي مسؤول وقف في جنب الاخ ديالي مباشره حتى اليوم الثاني. هذا وصلوا عند الزوجه ديالو، وصلوها بواحد المبلغ شهري وواحد البركه عطاوها لها، مبلغ ديال الراتب ديالو، مبلغ الراتب ديالو الراتب ديالو. لا استاذ، عطاونا وثائق باللي كدل، وها هي امامنا، بينما كدل على هذا الانسان راه مقنن وخدام شي شركه. جاو الناس المسؤولين، ما نكروش هادشي، جاو يعني من بعد الحادث يوم الصباح السبت جابوا لنا وثائق ديال الهالك، ومن ضمنهم هما امام ديالنا يعني اتيستاسيون ترافاي، اتيستاسيون داسيرونس. ولدي انا صدمني ملي شد ديك الخدمه ديالو، صدمت ما كذبش عليك. لو كان انا كنت عارفه هذيك الخدمه ولدي في الخدام ما كان الشغل ديالو ما نخليش يموت بالجوع، نطلب ونعطي لولدي وما يمشيش ديك الخدمه، ما فيها حتى شي حاجه. ما كاينش شي مدخل خروج. قلبت ونجري بحال ما لقيتو مع الشوك، كندوز وسط الشوك وطلع طلعوني الناس من حيط في متر ونص. نتوما نهار الحادثه طلعتوا من هنايا باش شفتوا خوكم؟
الارمله الام ديالي عندها 74 عام طالعه من هنا باش تشوف فريد الكبيد ديالها. هذه هي الطلعه، هذا هو الباب الرئيسي ديال الشركه. تطلع من تما كاينه تتمشيو. هذه هي البوابه ديال الشغل، هذه هي البوابه ديال العمل ديال هذا الاخ ديالي الهالك، هذه هي البوابه. باش طلعت اذا ما كاينش المدخل باش ما كاينش المدخل منين ندخل، باش يدخل يخدم خدمته خصو ما كاينش. تأسفت ولدي أسفني ولدي في واحد الجناح، ماشي واحد البلاصه اللي ما لا شتيها تخلعك. ما لايقاش الخدمه. البلاصه اللي فيها عاسفه ما بين السكه والسكه، نقول لك مترو نص مترو، الا داز قيطار بالجهد ديك البراكه طير في خطر. ماشي نقول لك شي سيد بالبراكه ولا بشي حاجه ولا بالقوانين ديالو بهادي، ولا خدام بالساعه، لا كاين جاي التران كيصوني ولا يدير بنا يعلموا بنا ما جاي، ما كاينش. انا مشيت لغد لي ودرت تمايا ما لقيتش ولدي. نقولش لك نكذب عليك، لو كان عندي عرفت ولدي وعندي واخا نعرف نطلب وما نخليش ولدي يخدم ديك الخدمه. صافي الله يصبرك. انا اسفني ولدي. السلام عليكم، والله ينصر سيدنا، والله يخلي السلطه، الله يخلي مازال السلطه عندنا في بلادنا، الله ينصرهم. هادشي اللي كنقول لك. باش الطلبه المهمه باش الطلبي كنطلب بالقوانين ولاد ولدي باش يعيشوا، هادشي باش كنطلب. خصهم يعطيهم القوانين ديالهم. كنطلب لولادي باش يعيشوا، هادشي اللي كنطلب. ما عندهمش شي معين ما عندهم حتى شي موعد، ما عندهمش اللي يدخل عليهم حتى ريال، ما عندهمش يدخل عليهم حتى خبزه والو. وهذا الابن ديالو الكبير، عنده البنت فيه بنته 18 عام الكبيره، وعنده البنت، وهذا ولده الكبير ها هو معول عليه، وعنده السيده. راه انتم كلشي كتشوفوا كلشي باين قدامكم، حتى شي حاجه ما غادا تخفى عليك. السلام عليكم. خويا الوالد درويش عندي مسكين، كان خدام في واحد الخدمه ماشيتش ليه، وملي كطلع باش يوصل للخدمه ديالو خاصو واحد 4 دقائق الله يمشي مع السكه باش يوصل، فهمتي، يوصل للكاريطه ديالو، فهمتي. وحنا بغينا الحقوق ديالنا، شو ما نضيعوش. مسكين درويش، ما كنقول للوالد ما تخدمش ديك الخدمه راه صعيبه عليك. يقول لي وليدي حنا مع خصنا طرف ديال الخبز، الا ما خدمتش عليكم شكون اللي غيخدم عليا؟ كاينش لنا استاذ، لان المكان ديال هاد الحارس الليل ولا النهار ولا طريق تبدبه. انا مشيت عينت المكان لا طريق تبدبه، حشومه وعار تخبط فيها حتى الدبه، هذاك اثم كبير مع الله، مع الدبه ماشي انسان، ماشي بشر، لان البشر ما عندوش الثمن. حنا الانسان حنا ما عندناش الثمن، نكونوا واقعين. والكلمه بغيت تهضر حتى الزوجه ديالو والبنت تعاود البكر ديالو. وما كناش عارفينه في ديك الخدمه، كنا عارفين ديك الخدمه ما نخليوهش، لان ما ديريش لهم شي حاجه باش غادي شي مكان باش يكون المسلم غادي به هاني. داير لي مكان اللي صعيب شويه، كان خدام شويه صعيب، وخاصو ينقز واحد الحيط ما بين نقولك متر ونص شي حاجه. الاب ديالي ما كان خدام خدمه صعيبه وما قالش لينا، كون قال لينا ما غنخليش الاب ديالي يمشي ليها. هذا هو المصطلح اللي تنقولوا حنا بالدارجه العاميه، تنجيبها من فم لفعه. بالمصطلح الدارجه العاميه، انسان تيجيب خبز ولقمه العيش من الحلال من الفم لفعه، يعني بهذا المصطلح. لا انسان، اي انسان متعين المكان فين تلك هذا الهالك الليلي، يعني المسافه كيف ما كنشوفوا دابا بالعين المجرده نجي نحسبوها نلقاو واحد 7 ولا 8 ديال الامتار ما بينه وبين المكان اللي خدام فيه، يعني مستخدم المرحوم. لا حول ولا قوة إلا بالله. وهاد الناس ديال الشركات ديال هاد الأمن الخاص اللي كيعجبونا بالسيارات الخاصة، ملي كتعاين عين المكان ونمشيو الأمر الواقع، أبسط الحوايج، لا طولك لا لبسة ديال السيكوريتي لا والو. شنو هو الله أعلم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا أقل ولا أكثر. هادشي غادي نقولوا. ومن هاد الهضره كامله تنطلبوا من الله ومن المسؤولين يحافظوا على الرزق ديال هاد الارمله وهاد اليتامى. حنا ما باغيين والو، حنا العائله ديالو، حنا اللي تنطلبوا من الله ومن المسؤولين ومن صاحب الجلاله اللي كان كيشوف فينا حتى هو بغينا يدخل على هاد الخط. من هاد الناس ما يضيعوش، عندهم الله وعندهم المعين الوحيد هو الاب ديالهم. يعني مني مشى الاب قال الله عز وجل. الزوجه ديال المرحوم فكير خالد كان خويا، خالد كان ماشي راجلي،
كان خويا درويش، وكنتعدى عليه وكنقول له ياك خالد كدير كرسي وكتبرك، كيقول لي شوف لو كان تشوفني فاش كنخدم ما غاديش تاكل الخبز، ولكن انا كنت كنقول خدام خدمه مزيانه وخدمه نقيه، ولكن ملي مشيت وشفت راجلي فاش خدام، راجلي خدام في خطر، راجلي خدام في كارثه. المهم ما عندي ما نقول لكم، ما بين القاريطه وما بين السكه وما بين ما كاملاش متر ونص، راجلي تكرفاص. اللهم لك الحمد. ودابا اللي كنطلب منكم هو ما نضيعش انا وما يضيعوش وليداتي والام ديالو. دابا هادشي اللي كنطلب منكم. انا كان خويا هذاك مشى، هو غطى راسي، راه ما بقى لي حتى شي واحد من غير الله سبحانه وتعالى، وما كاينش اللي يدخل عليا حتى حاجه، وراني بقيت ارمله ومعايا هاد الوليدات وهاد الام. الا دابا كنطلب منكم الله يرحم لكم الوالدين، ما نضيعوش الحقوق ديالنا وما نضيعش الحق راجلي. حق راجلي بغيتو يبان، والله ينصر سيدنا اللي كان كيسمع فينا، الله ينصرو والله ينصر السلطه والله يحفظهم. ودابا هادشي اللي كنطلب منكم باش ما نضيعوش. انا راجلي بغيتو يبان الحق ديالو يبان. هذيك الخدمه هذيك ما خدمه ما والو، راه تاسفنا، مشينا انا والام ديالو والاخ ديالو والعائله ديالو، تاسفنا، والجيران والحباب والولاد ما كاينش اللي ما تبعناش، والسكه والحاله والليل والظلمه. انا راجلي كان عايش في الظلمه، ما عايش في الضوء، كان خدام غير في الظلمه. بيل اش غيدير له بيل؟ وكينقول لي اختي انا راه كنضويه بالبيل، نقول له لا خويا سيري صبار وداك الشيء، ولكن ما حسبليش راجلي خدام في ديك الخدمه. لو كان حسب لي خدام في ديك الخدمه ما غاديش نخليه يخدم راجلي مشى ليا خويا، ما مشاش راجلي. انا عزيز عليا، مشى ليا خويا، هذا خويا مشى ليا درويش وطيب طيب طيب بزاف. ودابا اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. اخلف لي في مصيبتي واخلف لي خير، اجرني في مصيبتي واخلف لي خير منها. هادشي اللي كنطلب على الله سبحانه وتعالى، وما نضيعش في الحقوق ديال راجلي، وما يضيعوش ولادو، وما يضيعش تمو. يعني باش ما نبقاش ندخلوا في الموضوع بزاف، تنطالب طلب هو اللي مهم. زائد هاد الوثائق ما بغيش تضيع الارمله ديال الزوج ديال الاخ ديالي والابناء ديالو. هذا هو المطلوب اللي كنطلبوا به حنا، لا اقل ولا اكثر.